نعزي اهلنا وناسنا بالكوت، والله يصبر ذوي الشهداء. اليوم حبيت اسولف لكم عن اجراءات السلامة والوقاية داخل ال J Center. طبعا هنا مثل ما جاي تشوفون امامكم درج الطوارئ، وتعالوا خلينا نشوف البقية جوا. عندكم هنا كراسي التعليق موجودة عندنا بكمية كلش كبيرة مثل ما جاي تشوفون، وعندكم همينه اجهزة الانذار للحرائق. شوفوا لي هاي الاجهزه، هاي حساسة للحرارة وللدخان وللنار طبعا. واضافه الى ذلك، تعالوا وياي، طبعا الطفايات اليدوية راح تلقونها موجودة عندنا بكل مكان. واضافه الى ذلك عندكم هنا اهواز الاطفاء، شوفوا لي اياها. طبعا كل اجهزة الاطفاء اللي عندنا صيانتها دورية من قبل الدفاع المدني، وراح تلقون هذا الهوز موجود بكل طابق. شوفوا لي اياهن.